السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. معكم عصام تعليم. بهذا النهار ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي 6 تاع لو شابيتر 2 دو لا بواط ا ميرفاي. نبداو نشرحوا ديريكتومون باش ما نضيعوش الوقت. والمره اللي فاتت كملنا هنا كون اي سورا فاش غادي كون اي سورا اوم فاش غادي يكبر فاش يولي راجل اي سورا ان صابغ بارمي لي صابغ. غادي يولي كيما نقولوا صابغ هو واحد السيف قاطع، يعني غادي يولي كيما نقولوا انسان ماضي قافز بحال هذا المعنى. ان غيريي انفولنيرابل، واحد الغيريي، واحد المحارب، كما نقولوا واحد الجندي ولا بحال هكا محارب. انفولنيرابل كما نقولوا لا يمكن هزيمته. une riche au miel recherchée pour sa saveur et son parfum. une riche هي كما نقولوا واحد بحال واحد بزاف تاع النحل كما نقولوا كيجري على كيبحث على شي ريشيرشي بور سا سافور. سافور كما نقولوا النكهه ديالو والرائحه ديالو، زعما غادي يولي كيما نقولوا عسل ولا بحال هكا، عليه الطلب بزاف كيما نقولوا. عارفين النساء ديال بكري. لا لا دي ما مير، لا لا دي ما مير تو ميو، قالت ما هكا وهي لا لا يعني ما قالت لا لا وهي تحرك. لو ميل اي لو بور كول دو تابوش، العسل والسمن كيخرجوا من الفم ديالك. اي لودور دو بارادي بارفيم طون هالين، والريحه ديال الجنه كما نقولوا تعطر. طون هالين هو الصوت ديالك، النفس ديالك فاش كنت تهضر هكا وتخرج كما ريحه الفم هكا، كما نقولوا كتقول هضره زينه بحال ريحه الجنه. et, et ma mère, extatique, les yeux au ciel, ajouta كيما نقولوا ما هكا كانت واحد الحالة عاطفية. les yeux au ciel، العينين هكا في السماء. وزادت ajouta، أضافت Seigneur qui m'écoute du haut des cieux، سيدي ربي اللي كيسمعني كيما نقولوا فوق فوق السماوات. les cieux كيما نقولوا السماوات. répond tes trésors inépuisables. répond كيما نقولوا انشر كنوزك، كيما نقولوا بحال هكا رحمتك الخير ديالك. لي تريزور الكنوز inépuisables التي لا تنتهي. à toi maître de tous les trésors، انت هو سيد كيما نقولوا كاع الخيرات والكنوز. sur cette femme de bien، على هذه المرأة المسكينة، المرأة المزيانة. qu'elle soit vénérée comme elle le mérite dans ce monde. qu'elle soit vénérée كما نقولوا لا تكون كما نقولوا موقرة مبجلة. comme elle يعني مرأة بحالها. elle le mérite، تستحق dans ce monde. et qu'elle bénéficie وهي كما نقولوا تستافد de tes largesses dans l'autre. largesse هذا مصطلح زين تكتبوه هكا وتحفظوا وتبقى تهضر به. largesse هو السخاء، هو الكرم. السخاء هو الكرم. ديجا راني شرحتها. انيبويزابل حتى هي كيما نقولوا لا تنتهي. تريزور كنوز هكا. نكملوا. qui que sa vie soit couronnée par l'accomplissement، كيما نقولوا ان شاء الله الحياه تاعها que sa vie soit couronnée كيما نقولوا تتوج ولا تختم ولا كيما نقولوا تكتمل par l'accomplissement، واحد الانجاز. accomplissement هو انجاز. du pèlerinage كيما نقولوا هو الحج au lieu qui ne sont chers، دوك البلايص اللي عزاز علينا، كتقصد زعما مكة والمدينة. انو تي اسكلاف، حنايا العبيد ديالك. اوكيل لي اسكلاف هما العبيد، يعني العبيد ديال سيدي ربي. اوكيل العباد عفوا العباد ديال سيدي ربي. اوكيل tu as révélé كما نقولوا tu as révélé كشف يكشف كما نقولوا révéler la vérité، وهي دايرينها révéler la vérité كشف الحقيقة. par tu as révélé la vérité par l'intermédiaire الرسول، يعني كما نقولوا وريتنا الحقيقة والنور par l'intermédiaire الرسول صلى الله عليه وسلم. ton prophète يعني هاي قالتها الرسول. le salut soit sur lui عليه الصلاة والسلام. sur ses compagnons وعلى أصحابه وأقربائه. le salut et le paix عليه الصلاة والسلام. آمين. او ديو دو لونيفير، يا رب العالمين. بحال قالت لنا هنا الدعوة زعما اللي مدار يقولوها. كملوا. فوالا هنا. امين. ريبوندير اون ايكو توت لي فام كيما نقولوا جاوبوا هكا بواحد التناغم، من ضربه وحده هكا في الجامع ولا كيجاوبوا ضربه وحده.
بوندون خلال سو سيريمونيا خلال هذا كيما نقولوا الاجتماع تاع احتفال ولا اجتماع تاع حد فاش كنا كل وحده تركب مشرجم ويشيخو جو ميتي لوفي ايمي اون جلابه كيما نقولوا هضرنا على راسو سيدي محمد يعني ناض ولبس الجلابه مي زوغاي بوردوني ان بو الودنين ديالي راهم عادي فيهم داك الطانين يطنطنوا يدندنوا داك الطانين في الاذن مي جو نو مي سونتي نيلمون بلي فاتيغي كو دابيتود ولكن يعني مانيش نحس يعني بواحد كيف نقولوا واحد العياء يعني نورمال بلي فاتيغ كو دابيتود يعني بحال بدا يريح نيلمون كيما نقولوا على الاطلاق ابدا بحال هكا نكملوا فوالا حتى لهنا لا la perspective de rester à la maison toute la journée كيف نقولوا بحال داك انني نبقى الانطباع انني نبقى de rester à la maison toute la journée نبقى في الدار النهار كامل loin de فقيه بعيد على الفقيه et de sa baguette de cognacier ولا داك العمود ديال الصفرج اللي كان يضربنا به me rendait tout heureux هادشي ردني فرحان كون عارفين البزاو الصغار اسعد حاجه هو ما يمشيش للمدرسه ولا يمشي يقرا ولا المهم nous étions mercredi كنا في الاربعاء le jour suivant était ordinairement jour de congé مول الخميس كونجي ما يقراوش حقا شي يمكن يتسوقوا ولا يمشيو للسوق ولا et le vendredi l'école n'ouvrait que après la prière de midi ونهار الجمعه المسيد ما يحلش حتى ليكول ما يحلش حتى المور الصلاه نتاع الجمعه j'avais devant moi 2 jours voilà حتى لهنا voilà j'avais devant moi 2 jours et demi عندي يومين ونص عندي كما نقولوا يومين ونص 2 jours et demi à vivre comme un prince اليوم بهاد اليومين ونص نعيش comme un prince بحال واحد الامير ma mère m'aida à faire mes ablutions ما عاونتني انني نتوضا et ça fera كما نقولوا ومن صافي تدير حوايج شغالات دون لو ريدوي كما نقولوا داك البلاص اللي كي لوي سيرفي دو كويزين اللي دايرته بحال الكوزينه ماشي كوزينه يعني غير بحال واحد البليصه هكا وطيب فيها اكتيفي سون فو شعلت هكا النار تو لا ميزون روتونتيسي دو بروي دي سوفلي كاع الدار كما نقولوا سمعوا البروي ديال دي سوفلي هضرنا عليهم المره اللي فاتت قلنا هو داك الزابور ولا هكا اللي يصوتوا به باش يشعلوا النار كيديروا به الدخان elle faisait un éclatant soleil الشمس طردقت bientôt la table fut mise الطابله تصاوبت il y avait des œufs frits كان تما البيض مقلي فري على الويل مقلي بالزيت البيض المقلي بالزيت d'olive بزيت الزيتون et de pain frais والخبز nous nous mîmes à manger بدينا ناكلو علال لو ماري دو فاطمه البزيويه فاطمه البزيويه قلنا هي اللي ساكنه معاهم في نفس ليطاج هي وراجلها علال لو جاردينيي وكيما نقولوا ساكنين في نفس ليطاج ويعني مشتركين في نفس ليطاج قال لك نو نومي كنا ناكلو علال لو ماري دو فاطمه البزيويه جاردينيي دو سون ايطا داك الجاردينيي في entendre sa voix à l'entrée de la maison سمعنا الصوت ديالو وهو داخل للدار n'y a-t-il personne قال ما كان حتى حد puisse je passer واش نقدر ندخل رحمة répondit il n'y a personne passe son pas retentit dans l'escalier son pas retentit dans l'escalier ne finissons de manger quand sa femme entra dans notre chambre كنا كملنا الماكلة quand sa femme entra dans notre chambre الشامبرة ديالنا elle tenait une assiette de fiance كانت هزه واحد الطبق اسيت طبق تاع الفيونس و reposé دو بينيي سفنج كان في دوك الطبسي ديال الفيونس واحد جوج تاع السفنجات j'en étais particulièrement friand وانا كنت مغرم بهذا السفنج يموت على السفنج ma mère se leva pour recevoir la visiteuse ما ناضت هكا باش تستقبل الزائره لو فيزاج يونيي الوجه ديالها كما نقولوا هكا يعني منزعج لا بوش بانسي والوجه ديالها كما نقولوا ما فيهش الابتسامه اي ديبيتا لي فورميل كي اكزيج لا بوليتيس وبدات تقول ديك الهضره يعني تاع مرحبا بكم زيدوا تفضلوا كي اكزيج التي تتطلبها لا بوليتيس بوليتيس هو الادب
en de telles occasions خلال هذه المناسبات les occasions فرص أو المناسبات يعني هذه المناسبات اللي باش يجيو هذوك الناس ولا نكملها نكملوا فاطمة pourquoi t'es-tu dérangée فاطمة علاش راكي مديرونجيا pourquoi t'es-tu dérangée يعني علاش جبتي داك السفنج يعني وعلاش عذبتي راسك هكا تقصد لها tu ne peux accepter nous avons يعني حنا louange à Dieu الحمد لله amplement de quoi nous rassasier عندنا الحمد لله بناكلو باش نشبعوا de baigner c'est beaucoup trop هادشي بزاف جوج تاع السفنجات par Dieu je ne peux accepter يعني بحال اللي حلفت لها قالت لها ما نقبلش notre voisine essayez de vaincre cette résistance لالا فاطمه كما نقولوا حاولت تقنع لالا زبيده vaincre يقنع cette résistance تحيد هذه الريزيستونس هي المقاومه كما نقولوا هذا الرفض والمقاومه elle prenait la main de ma mère et protestait avec chaleur وكما نقولوا هزت هكا اليد نتاع ما وبقات كما نقولوا هكا تحتج كما نقولوا يعني هكا تحرك لها زعما يعني غير قبلي هذا الشيء راه غير سفنج ماشي شي حاجه قالت لها يعني فاطمه تهضر مع لاله زبيده tu ne peux pas me faire un tel affront ما تقدريش ديري لي me faire un tel affront بحال هذه الاهانه affront اهانه donne à Sidi Mohamed عطيه سيدي محمد que Allah lui donne la santé يا سيدي ربي تعطيه الصحه tu ne peux pas refuser ما تقدريش ترفضي هذا السفنج c'est si peu de choses هادشي راه غير قليل enfin ma mère remercia ما شكرتها و Dieu te comblera de ses bienfaits كما نقولوا سيدي قالت لها ربي يفيض عليك الخير والنعم bienfaits النعم والخيرات et te fera goûter des nourritures de paradis وكما نقولوا يخليك تاكلي من المأكولات نتاع الجنة كاين ريزيرف اسيزيلو واللي سيدي ربي كيخليها دوك الناس المختارين لي زيلو يعني الناس اللي يدخلوا هكا الجنة Dieu ouvrira pour nous toutes les portes de ces trésors يا ربي حلنا كاع الابواب تاع الكنوز يا ربي معك راه تدعي Fatima alla rejoindre son mari فاطمة تبعت راجلها son mari et ma mère poussa de mon côté l'assiette كما نقولوا ما دفعت حدايا داك الطبق avec les deux beignets اللي فيه دوك زوج سفنجات mange les قالت لي كول toi qui l'aime انت اللي يعجبوك me dit-elle mon estomac ne supporte pas les beignets انا الكرش ديالي المعده ديالي ما تقبلش السفنج je me régalais كما نقولوا بحال اللي مت بالفرحه ولا بحال هكا جو مو ريغالي يعني بحال اللي استمتعت بالوقت ديالي نقدروا نقولوا هكا كملوا ان ابرونتي دو مون بير واحد الانسان كما نقولوا بحال متدرب بحال ستاجير كيخدم مع با مع سيدي عبد السلام que tout le monde appelait دريس لو تينيو كاع الناس يلغاو له دريس تينيو كما نقولوا بحال اللي كلاتو التين يا راسو ولا هكا frappa à la porte d'entrée دق في الباب il demanda un couffin قال كيما نقولوا il demanda دابا هذا السيد هذا الستينيو كيخدم عند باه وباه كيصيفطو للدار يقول له يعني شري لهم وداك الشيء il demanda un couffin pour faire notre marché طلب واحد بحال هكا واحد السله بحال ديك هكا اللي كانوا يشرفوا بكم بكري دوك السلل ma mère lui recommanda à Hawa de choisir une viande sans trop d'eau ma mère الام ديالي كيما نقولوا طلبت منه lui recommanda ماشي طلبت منه امراته recommanda يامر الحق قلنا راه خدام عند راجلها اهو تفوا بصوت مرتفع دو شوازير باش يختار اون فيوند سون ترو دو باش يختار اللحم اللي ما فيهش العظم بزاف الهبره ضرب الهبره تبرا هكا وهي بغات تقصد اي دي فيف فير بيان طوندر و لي فيف هما كيما نقولوا اللوبيا ديك اللوبيا الكريني ولكن هذه فيرت الخضراء اللوبيا خضراء وكيما نقولوا بيان طوندغ كيما نقولوا ماشي يابسه بزاف سي بون صافي نريدو غير هنايا المره الجايه ان شاء الله نديرو هذا الباساج ونكونوا كملنا لو شابيتر 7 نتمنى تكونوا استفدتوا الى عجبكم الفيديو ولقيتوا راسكم استفدتوا متنساوش ديروا جيم تشتركوا لي في القناه وتبارطاجيو الفيديو مع لي زامي تاعكم لي جروب ونتمنى يا ربي الله يسهل عليكم وتجيبوا شي نقاط زينين تفرحوا بهم وتفرحوا والديكم معكم السلام عليكم ورحمه الله